أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. أحسن أحسن، ما شاء الله. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. سبحان الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. أحسن أحسن. محمد رسول الله. سبحان الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ما شاء الله ما شاء الله. تراهم ركعا سجدا
سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه